النهارده هنعمل مع بعض احلى رز حبايه وحبايه بالشعريه. يا رب يعجبكم ان شاء الله. يلا تابعوني في الفيديو خطوه بخطوه، وهنعمل اسهل رز حبايه وحبايه بالشعريه المفلفل الجميل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل وصفة بسيطة جدا، هي الرز حباية وحباية بس بالشعرية. ان شاء الله طريقة سهلة جدا وتعجبكم وازاي نطلع الرز مفلفل ما يبقاش معجن معانا. هنعمله برضو اوريلكم الطريقة للناس اللي لسه مبتدئين في المطبخ. تابعوني وعرفي طريقة الرز الحباية وحباية. بس ان هو حاولي الرز ما يتحرقش منك، عشان ده عايز الرز يفضل يتقلب. تابعوني برضو واحنا بنعمله، وهعمل لكم خطوة خطوة واوريكم الرز طبعا المقادير ايه بالظبط. وكل اللي هنحتاجه 2 كوب رز مصري مغسولين، نص كوب شعرية، زيت، معلقة سمنة، وملح وفلفل. هوريكم طبعا هنشوح الرز ازاي، وهنضيف الشوربة امتى او المية. بس انا طبعا عندي شوربة فهعمله بالشوربة، برضو هيبقى الطعم افضل واحلى. وكل المقادير طبعا مع 2 كوب رز معاهم 2 كوب مية او شوربة، يبقى 2 كوب رز معاهم 2 كوب مية او شوربة. يلا تابعوني وهنعمل خطوة خطوة على البوتاجاز. دلوقتي حطينا معلقة السمنة، هنضيف معاها حبة الزيت، زيت ذرة عادي، يبقى معلقة سمنة معاها حبة زيت ذرة. سيبهم يسخنوا. بعد كده هننزل بنص الرز، وهنفضل بقى نشوح في الرز ده كويس جدا. الرز اول ما هيبقى لونه ذهبي هننزل معاه بالشعريه، لان الشعريه طبعا بتتحمر على طول. خدوا بالكم من الخطوه دي، يعني ما تستنيش ان الرز يتحمر قوي فتلاقي نفسك الشعريه بتتحرق منك. هنفضل طبعا نقلب في الرز لحد ما بياخد اللون الذهبي. بعد كده هننزل معاه بالشعريه. بصوا كده بدأ ياخد اللون الذهبي، بس طبعا مش هو ده اللون اللي احنا عايزينه. احنا هنفضل نقلب فيه لحد ما يغمق سنه بسيطه وننزل عليه بالشعريه. اهم حاجه يا جماعه الرز ما يغمقش منكم، عشان الشعريه بتتحمر على طول. فلو الرز غمق هتلاقي نفسك الرز محروق والشعريه لسه ما اتحمرتش، فخدوا بالكم. احنا اللون الذهبي ده بس هيغمق سنه، هننزل عليه بالشعريه ونفضل نقلب فيهم كويس. الشعريه طبعا مش هتاخد وقت لان الرز سخن. بصوا كده تمام، اخد اللون الذهبي اللي احنا عايزينه، هو ده اللون اللي احنا عايزينه. هنبدأ ننزل بالشعرية. خدوا بالكم عشان لو افتح من كده هتيجي لما تحط الشوربة والرز يستوي هتلاقي الحبة نفسها لونها فتح كده، ما بيبقاش لونها لذيذ. يعني ما تبقى بعد ما تستوي يبقى اللون ده كده بتبقى حلوة بصراحة. بصوا ده اللون كده اللي احنا عايزينه. هننزل معاه بالشعرية. الشعرية طبعا عشان الرز سخن هتلاقيها في ثواني اتحمرت. الشعرية على
طول اخدت اللون الابيض. عشان الرز سخن هتلاقيها ثانيه. هنحمر فيهم وبعد كده هننزل بالرز بقيه الرز بقى العادي الابيض عشان نشوحه معاهم، وبعد كده هننزل بالشوربه والملح والفلفل، يا شوربه يا ميه مغليه يعني اللي موجود، بس طبعا الشوربه بتدي طعم تحفه. انا دايما بعين الشوربه في بعد كل اكله اسيبها للرز البسمتي لطواجن بتنفع يعني، مش برمي الشوربه بصراحه. بصوا اللون بقى خطير ازاي. نسيبه بس لحد ما الشعريه كلها. بصوا اهم حاجه في الرز ده هو متعب شويه بس التقليب، هو بياخد وقت بس الطعم في الاخر هيبسطكم ان شاء الله. بصوا ده اللون بقى اللي احنا عايزينه، اللون الذهبي الحلو ده كده تمام. ننزل بقى عليه بالرز العادي الابيض ونشوح فيهم كويس جدا. مع التشويحه دي بقى يا جماعه هنزلوا رشه الفلفل الاسود، رشه بسيطه جدا بتفرق جدا في الطعم. وحبه ملح بس هندوق مع الشوربه. يبقى ما تنسوش رشه الفلفل، رشه بسيطه خالص، ورشه ملح طبعا ده ايه على حسب ذوقكم انتوا، انت اللي بتعايري الملح. بصوا لونه وريحته رهيبه. بتشوح اهو. هننزل بقى عليه بالشوربه السخنه ونغطي عليه يغلي. اول ما الميه تتشرب نوطي عليه خالص على الشياطه عشان ما يلدعش مننا من تحت. تمام كده. بصوا بقى بصوا انا دايما بحط الميه والشوربه او اي مرقه بالبركه يعني، بصراحه ما بحبش اعاير خالص، ما بعرفش يعني، بحس ان كده اسهل. بس انا قلت لكم 2 كوب رز عليهم 2 كوب مرقه او ميه مغليه. خلاص كده يا دوبك بس ايه الشوربه تغطي الرز. بعد كده هنغطي عليه ونشوف بقى اول ما الميه تتشرب هنوطي عليه. بصوا كده بعد ما الميه الشوربه اتشربت اهو هنديله تقليبه وننقله على العين الصغيره ونعملها شعله خالص ونوطي عليه بالظبط ربع ساعه تلت ساعه وهتلاقيه. طالما الشوربه اللي حطيناها مغليه او ميه مغليه بالظبط تلت ساعه وهتلاقيه استوى. وطينا النار شعله خالص. هننقل بقى الرز هنا لحد ما يستوي تلت ساعه ان شاء الله وهغرفه لكم وبالهنا وده الشكل النهائي للرز حبايه وحبايه اللي بالشعريه.
يا رب تكون الوصفه سهله عليكم وتكون عجبتكم ان شاء الله. اتمنى ان انتوا تجربوها وتبعتوا لي في الكومنتات تقولوا لي رايكم ايه في اي وصفه انا بعملها، واي وصفه انتوا محتاجينها يا ريت تبعتوها لي وان شاء الله هعملها لكم وزي ما انتوا عايزين. يا رب يكون وصفاتي كلها عجباكم وبالهنا والشفا على قلبكم. بصوا الرز مفلفل جدا، فرفر اهو خالص، وريحته تجنن وتحفة بصراحة. ده جنب الطواجن بيبقى جميل جدا. يا رب يعجبكم يا رب. شكرا ليكم وبالهنا والشفا على قلبكم. سلام.